يحجي وياها على الفيس وعلى الفايبر وما ترد. شنو بعدها زعلانة؟ احسن شي خل اخابرها. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة المحاولة فيما بعد. بالأحوى. هم قافلته، شكلها ما تريد تحكي وياي. يدخل على بروفايلها على الفيس يشوف صور وكتابات. إن الله وإنا إليهم راجعون. الله يرحمك بعدك بشبابك. شنو هاي لعبة جديدة منها؟ الله يصبرني على اخبالها. احسن شي خل اخابر اختها. الو، وين هاي العوبة؟ شنو تتفاعل على روحها حتى صالحها؟ قوليها تفتح تليفونها حتى لو زعلانة. لا ما تزعل بعد منك. شنو قصدك؟ بربك مو وقت شقة، صيحيها. احمد اختي راحت بعد ما ترجع الموت اخذها. شنو هالشغلة؟ اكيد تشاقون. هاي اللعبة الجديدة حتى صالحها مو؟ يلا روحي صحيها، صحيها مشتاق لها. هي راحت بدون شقة، كلنا نفس الصدمة من هيك عرفنا. خلاص كافي شقة. قولي لها أنا آسف، آسف لين زعلتها. قولي لها ما راح أزعلها مرة ثانية. قولي لها ما أقدر على فراقها، كان صالحتها قبل لا تروح، بعد ما يفيد هالحكي، اللي راح راح. مر شريط ذكرياتهم قبال ثواني، يتذكر كل لحظة أخبار منها، يتذكر شقاهم وضحكهم، يتذكر الأيام الحلوة والمرة اللي عاشوها سوية. واللي زاد الصدمة أكثر من حكت وياه آخر مرة قالت له لا تزعلني منك، أخاف أموت وأنا زعلانة. نصيحة مني، لا تزعل إنسان تحبه. هو اليوم.